بعتي وراي؟ فيك تاخد الماما على السوق؟ تكرم. في شي؟ أنا بس كان بدي أقول لك بخصوص امبارح. لا ما في شي. تريدي شي غيره؟ لا ميرسي. بالإذن. Hi فادي. كريستال، surprise ما هيك؟ ايه صراحة ما توقعت اشوفك هون. جينا نسلم عمو سليم. مزبوط، الحمد لله على سلامته. Thanks. وين كنت؟ تأخرت كتير. والله صراحة يا مدام كان في عجقة سير، شو بعمل؟ طيب يلا خلونا نمشي وكريستال رايحة معنا. Okay تفضل. خلينا نوطي الراديو تسمعك شو عم تقولي اصلا. شو بك ساكت؟ شو بدك اياني اقول؟ ما بعرف، say something. انت دايما هيك؟ You're boring. بس حلو. ما بصدق، بعد في رجال بتستحي؟ شو عم تعملي؟ It's a private number. Anyway, ما بدك تسألني عن اللي صار امبارح؟ شو بدي اسألك؟ شفت امبارح كنت واعية؟ يعني بفهم منك اللي عملته امبارح، حيلا بنت تعرفت عليك، بستك قدام الكل تعمل هيك؟ قلت لك انه انت امبارح كنت شربانة وما كنت عارفة حالك شو عم تعمل. ما بصدق بعد في عالم هيك؟ شوفي شو بضحك. ما في. بس انه نيالا يعني رح تاخذ. ليه بقى؟ لأنه الرجال اللي مثلي كتير قليل. بدك الصراحة؟ ايه مزبوط، امبارح أنا تقلت شرب، بس البوسة كانت حقيقية. فادي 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 غزل البنات، وقف وقف فادي وقف. طولي بالك شوي، في سيارات ورانا. وقف السيارة، وقف شوي. لا مجنون هيدي، مش معقول. فادي جاوب جاوب جاوب.